السلام عليكم حبوباتي غالياتي، مرحبا بكم في قناتكم مشاهير الجزائر. اليوم جينا بخبر جديد على السوشيال ميديا، هو روتين يومي لهاجر جيجا. كيف فوتتها اليوم، كيف فوتاتو، مليح ولا ماهوش مليح. روتين خفيف ظريف، دارت فيه ménage، دارت فيه جين، غسلت فيه كما راح نشوفوا في الفيديو. روتين simple، روتين متحوف ساهل، جات وشاركته مع الجمهور تاعها، مع حبايبها، مع الناس اللي يحبوها ويحبوا يتبعوها. دوك تشوفوا الفيديو تمدونا رايكم في الروتين تاع هاجر جيجا، عجبكم مع الاشهارات اللي دارت فيه، حطت publicité على منتوجات عديدة استعملتهم وعجبوها ونالوا اعجابها بزاف. جات اليوم وشاركتهم مع الجمهور تاعها. لاول مرة يدخل في القناة يشترك ويفعل الجرس باش يزيد يوصلوا كل جديد في السوشيال ميديا الجزائرية. هاجر جيجا معروفة بروتيناتها من القدم نهار الجامعة، واليوم رجعت تزوجت وعندها بنتها ما شاء الله تبارك الرحمن، ربي يحفظها لها. وجات تنوعنا بالروتينات نتاعها اليومية اللي ديما تبهرنا بيهم هاجر جيجا، وتنالوا اعجابنا مهما كانت روتيناتها. روتينات ملاح ماهوش ملاح كامل تجبدنا ليها وتخلينا نتبعوها. هاجر جيجا من المتابعين اللي عندها ملايين من المتابعين يحبوها. هاجر جيجا من قدم اليوتيوبرز الجزائرية اللي كنا نعرفوهم في السوشيال ميديا قبل ما تزوج وبعد، كانت تعرف يومياتها في الإقامة الجامعية. هاجر جيجا محبة الجمهور، هاجر جيجا بنت الشاوية، هاجر جيجا اللي معروفة في السوشيال ميديا. أنا صراحة من متابعين هاجر جيجا، نعشق يوميات هاجر جيجا وتبهرني بشطارتها وقفازتها، مولات دار مولات همة وشان كيما نقولوا. انا هاجر جيجا نعرفها من القدم، وانتم مدوا لي رايكم في هاجر جيجا، شكون اللي ما يحبهاش، شكون اللي يحبها، واش الحاجة اللي ما تعجبكمش في هاجر جيجا والحاجة اللي تعجبكم. شوفوا ارائكم وافكاركم بالنسبة لليوتيوبرز الجزائريين، وشكون اللي تحبوا تتابعوها بزاف وتحبوا يومياتها وروتيناتها. كل واحد فينا عنده واحد نحبوه نديرو قدوة، نتبعوه في اليوميات، نشوفوا النشاط والحيوية تاعو. كل واحد فينا مميز على المختلف، مختلف عن الاخر، كل واحد فينا عنده ميزة اللي تجبرنا ليه. اخرين امينه عمري، اخرين هاجر جيجا، اخرين ساره الشاويه، عديد من فضاء حسنة، العديد من المشاهير اللي راهم دايرين الروتينات ورانا نتبعوهم. كل واحد عنده ميزة اللي تجبدنا ليه، كل واحد عنده حاجة مميزة. كل واحد فينا في ال commentaire يمدلنا الراي نتاعو، يمدلنا الفكرة اللي يحبها، اللي يحب تجبدو في الروتينات واليوميات تاع المشاهير الجزائرية. كيما رانا نشوفوا معظم المشاهير الجزائرية رجعوا يديروا روتينات باش يجبدوا الجمهور ويجبدوا الشعب باش يحبهم، يبين لهم حياتهم الشخصية وحياتهم المتواضعة اللي كانوا يتبعوهم. صراحة أنا وحدة من الناس نساعد أي وحدة تكون امرأة محفزة للنساء، تكون مبدعة في دارها، تخلي المرأة تكون حافز ليها. كي تنوض الصباح تفتح تليفونها تشوف روتين، تنوض في نشاط وحيوية، تدخل مباشرة تطبق واش شافت، تدخل تهز فكرة تروح للغدا، تهز فكرة تروح تشاف أي حاجة تروح تديرها، ما كانش بدون تفكير بدون أي شيء. حتى نتوما كيما هاك ولا غير أنا مختلفة؟ خاطرش كل واحد فينا يفكر عنده تفكيره الخاص وعنده ميزة تاعو الخاصة اللي تخليه يحب ويبدع باش يوصل لوين راهو حاب. كل واحد فينا عنده واحد كيما قلت لكم يتبعو. صراحة أنا من الناس اللي نتبع كامل المشاهير، يجبدوني ليهم ونحب نتبعهم ونشوف روتيناتهم ويومياتهم اللي تخليني نندمج معاهم ويعجبوني ونندمج ونشوف الحياة والحيوية كيف راهم عايشين، شو راهم يديروا، كيف بداو يومهم، كيف وصلوا، كيف حققوا الأهداف. هذا هو الأساس تاع أن نحوسوا كيف يحققوا أهدافهم، كيف خلاو تفكيرهم يتجسس على الأمر الواقع. الأغلبية اللي فينا أنه نشوفوا في المحفزات اللي راهم يديروهم في شبابنا اليوم، صراحة كمحفزات، راهم يحفزوا في شبابنا وبناتنا باش يكونوا واعيات ويحققوا أهدافهم بطريقة إما مباشرة ولا غير مباشرة. كل واحد فينا عنده أهداف لازم يحققهم، بصح هذو المؤثرين كاينين بعض لأنك يديك الهاوية تخيل يخليهم يجسدوا فينا أفكار مليحة. مشاهدة ممتعة لروتين هاجر جيجا، ومدوا لي آراءكم في روتينها وشكون هما المؤثرين ولا المؤثرات اللي تتبعوهم من خلال الروتينات واليوميات. مشاهدة ممتعة لباقي الفيديو، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس كل ما هو جديد في السوشيال ميديا الجزائرية. انا اليوم كي يكون مغيم سموه يوم تاع ménage ويوم تاع كوزينه. لهنا اول حاجة بديت بها نيتوايت شوية الكوزينة، ومن بعد قلت خلينا نغسل هذوك القش اللي راهو متراكم، les couvre-lits، القش، قش بنتي، l'essentiel عندي ما راح نغسل. même les tabliers تاع الكوزينة على بالك لقيتهم كامل مقندلين. عندي مده ما كنتش في الدار، خليتهم كاك تراكموا. اليوم قلت نغسلهم ونخرجهم يشعلوا. لهنايا جيت حطيت gel machine هذا تاع Provit، ريحته بزاف هايلة، la fleur rouge، مور نغسل به راهو قريب يخلص في النص لتحت خلاص. المهم لهنايا حطيته، غسلت، خليت القش هكاك يتكروت، ومن بعد جبت الماشينه صغيرة خليتها spécial للحوايج تاع الكوزينه، les tabliers، les serviettes، المهم الحوايج تاع الكوزينة كامل درت لهم هاد الماشينه الصغيره، درتها لهم spécial. شوفوا لهنايا كنت راح نحطهم كامل يترنخوا على ضربه، ومن بعد قلت خلينا نغسلهم بالوحدة باش يخرجوا يبرقوا. شوفوا les tabliers بطبيعة الحال يعني لازم يكون فيهم الوسخ لانه راهم طابليات تاع كوزينه، يعني ماهيش راح يكونوا يبرقوا، تاع الزيوتات، لي دامات، الطماطم، كلشي يطير عليهم. شوفوا هذه البيضة كيفاه رجعت. درك نعت لكم كيفاه خرجتهم يبرقوا. شوفوا البنات، نعطيكم واحد l'astuce واش درت. حكمت انا جربتها، قلت يا تصلح يا ما تصلحش. حكمت درت ماء سخون، درت عليهم شوية بيكربونات، ومن بعد حطيت عليهم gel machine هذا اللي جاي في ال jaune، درك نعته لكم. يهبل يهبل يهبل، اسمه Fleur Soleil، يهبل يا البنات، ريحته تعبق. imaginez لحت منه شوية والريحه تعبق. لهنا لحت بيكربونات، خليتهم هك في ماء سخون، ومن بعد كيما قلت لكم جبت gel machine هذا وحطيته عليهم تاع Provit، يهبل يا البنات، ريحته تهبل ويخرج لكم القش ما شاء الله. خليتهم قعدوا مشوار مليح، مده مليح في هذاك الماء سخون، لازم الماء سخون يغلي، ومن بعد لحتهم في الماشينه يتكربطوا بالوحدة باش يخرجوا لي مليح. كنت راح نديرهم كامل على ضربه، mais الماشينه صغيرة حبيت يخرجوا لي مليح، غسلتهم بالوحدة. لهنا شعلت الماشينه نتاعي وخليتهم يمشيو، يعني كل مرة نحط وحده يتغسل. شوفوا لي لهنا يرغبوا، لي لهنا يرغوي bien خلاص كيما راكم تشوفوا. غسلت البيضة الاولى قلت تكون غير تخرج لي، ودرك تشوفوا معايا كيف خرجوا. شوفوا لي خرجوا ما شاء الله، وين كانوا وين ولاو، يعني ما شاء الله خرجوا على الكيف. لهنايا عاودت شليتهم بالماء ونشرتهم. بعد لهنايا قلت على ما نعصر شوية تشينا ليا خير من jus تاع برا، jus naturel. حكمت شوفوا هذه اللي يعصروا بها presse هذه، شوفوا اذا لقيتوها غير ديوها، تهبل يا البنات. مثلا تكون عندكم تحبوا jus تاع ال citron ديروه في كاش وصفه ولا ليكم ولا تشربوا 5 5، تعصر لكم كلش، ما تخلي لكم حتى هي بزاف هايلة. اذا لقيتوها غير شريوها، في وقتها كانت دير 200 الف 150، درك ما على باليش بشحال راهي دير، mais بزاف هايلة و pratique، كنصيحه بزاف تهبل. لهنا حطيت ال jus نتاعي، شربته، ومن بعد رحت قلت خلي نزيد نكمل القش، نشوف كاش قش تاع تعلاق تاع تطباق. لهنايا لقيت واحد القش شوية مكمش وداخل في بعضها. لهنايا جبت défroisseur نتاعي وقلت علاش ما نحيش هذاك التكاميش باش هكا كي نحتاجهم نلقاهم واجدين، يعني نكون مزروبه ولا نجبد direct القش نلبسو. بديت ب les vestes classiques كامل تاعي وتاع الزوج، من بعد جيت البيجاما، جيت لهنايا الفراش نتاعي، housse matelas، درت housse matelas، عاود تفرش واحد كيما راكم تشوفوا. حبيت نقول لكم لهنايا هذا défroisseur يهبل يهبل يهبل، غير غارديو la page تاعو عندكم، بعد درك نبارطاجيها معكم البنات. في دقيقة يسخن، صدقوني دقيقة يسخن، ماشي كيما هذوك اللي يطولوا به يسخنوا، وثاني ضربه زوز يمشي لك الحالة يليسي لك الدنيا، القش نتاعك يتحدد ما شاء الله. شوفوا لي لهنا اللي تاعي كيف راهي محددة تهبل. لهنايا ثاني شوفوا لي هذا السروال تاع البيجاما، كيما على بالكم بلي الساتار، واش نحكي لكم، اللي عندها قش تاع الساتار على بالها واش نحكي. بالسيف بالسيف ما يخرج، بالسيف زعما لا يتحددوا لكم. شوفوا لي هذه ما تحرك لك القش ما والو، بالواقفه 5 5 انت كملتي فريتيها. شوفوا لي كيفاه خرج ما شاء الله، زعما même اللي عندهم حوانات في الدار تحتاجوه. لهنايا شوفوا لي housse matelas ثاني كي تفرشوا تفريشه جديدة، اخي كي نحطوا housse matelas ديما يكون مكمش من الغسيل. لهنايا شوفوا فرشوا ال housse matelas تاعكم عادي جدا، وروحوا فوق ال matelas نتاعكم اجبدوا جبده زوز وانتوما كملتوا. درك نعطي لكم وتشوفوا بعينيكم ال différence ما بين البلاصة اللي درتها والبلاصه اللي ما درتهاش. شوفوا لي لهنايا كيف راهو محدد الله الله، وشوفوا لي الجهة اللي من هي بعيدة ما رحت لهاش، شوفوا لي كيف راهي مكرفصه وداخله في بعضها. ثاني ال défroisseur هذا من عند حبيت نقول لكم باللي يدير لكم même هذا القش زعما اللي يكون فيه تاع الصوف، حاجة كيما هيك اللي تحكم الشعر، اللي تحكم القماش، ديروا له هذيك المشطه راح يحددوه لكم. en plus ينحي لكم هذاك ال poussière كامل وهذاك الشعر والزغب اللي لاصق فيه كيما هذه. شوفوا لي. لي ال cape نتاعي هنايا نحالي الشعر اللي كان لاصق فيها كامل ما شاء الله، وثاني تحددت لي. دوك تشوفوا بعينيكم، شوفوا لي الشعر كيفاه اتنحى. هذا défroisseur راهو nano titanium 1500 watts، en plus راهو برومو يا البنات، راهو غير 650 au lieu 850 من عند انزو Professionnel DZ. وحبيت نقول لكم بال garantie يهبل يهبل يهبل. شوفوا لي لهنايا تنحيو هذه وين تحطوا الماء. الحاجة اللي عجبت لي فيها كبيرة، ماهيش تبقاي تروحي تعمري الماء وتعاودي، لا لا، تحكم لك لهنايا تعبزي عليها من التحت كي شغل راح تبقى تمشي ولا تطلعي لهنايا. شوفوا لي هذا المشطه قلت لكم بزاف هايلة، surtout للقش اللي يحكم الغبرة، تقدري يعني كي شغل اللي يحكم الشعر راح تنحيه لكم وتحدده لكم ما شاء الله. لهنايا منين تشعل غير تعبزي عليها هكا راح تشعل. والحاجة اللي عجبتني فيها كيما قلت لكم غير كيما تشعليها كيما تمشي، ماهيش راح تستناي مده. هاي ليكم la boîte نتاعها انزو Professionnel، la marque ايطالي. نخلي لكم ال numéro و la page منين تكوموند. الحاجة الوحيدة اللي ما كاينش راح تندمي عليها، لازم يكون عندك défroisseur في الدار. انا كي زوجت في الفاليز تاعي بعد وديت واحد شكا، كي نخرج لبس كروب ولا يكات تجي باهيه هك دقيقة نعبز واحدة زوز وهي جات. هذا ايزو، هذا la marque تهبل من عند ايزو Professionnel. كيما راكم شفتوا غير تعبزي عليه يشعل، ماشي هذاك اللي يجرم بيه كيطول به يشعل، لا لا، غير تحطيه تشعليه في دقيقة يشعل، في دقيقة راح يحدد لك القش نتاعك كيما شتي même وسماطله. كيما على بالكم نغسلوا القش نخرجوه من ال machine يكون مكمش، غير تحطيه تفوتي عليه الريدوات كوشتو بعينيكم. هذا ديكا يهبل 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 من عند انزو Professionnel، la marque ايطالي. كيما على بالكم باللي انزو top. هذا هو nano titanium 1500 وات، على بالكم واش معناها puissance 1500 وات، حاجة في ال top. وزيد بزيادة راهو برومو حبيباتي، راهو غير 650، كان يدير 850، دركا راهو برومو 650 الف. هذه تقدروا ديروا بها حاجة كي تكون تاع الصوف، حاجة خشينه تنحي لكم الشعيرات، ولا كي تنحيوها صحاباتي تقدروا ديروها على حاجة اللي سهلة، تقدروا ديروها على les tissus كامل الساطا، تقدروا ديروها على les liquettes تاعكم، على les vestes classiques. شوفوا top top top، ما يحرق لكم الحاجة، ما يفزدها لكم، en plus دقيقة يكمل لكم. ديري وحده زوز وانتيا نحي قشك روحي البسيه، يهبل يهبل يهبل. لان حاجة اللي عجبت لي فيه يهز بزاف الماء، ماشي كل دقيقة تروحي تفرغي وديري، كل دقيقة تروحي تعمري، يحكم لكم الله يبارك كيما راكم تشوفوا فيه. وهذه تاعو كما كنت نعدتها لكم، شوفوا الضوء يعني حاجة qualité، la couleur، ال puissance تاعو، ال prix تاعو، كله على بعضه حلوين. و la boîte نعدتها لكم، اين انت ايتها la boîte؟ دقيقة، شوفوا لي la boîte نتاعو واش تهبل، même زعما كي تدي و garantie بطبيعة الحال و page confiance، راكو تعرفوها انزو Professionnel. لهنايا ال packaging تاعو même باهي زعما العرايس اللي حابة تدي. نخلي لكم ودركا سيداتي، ما بقى ليا غير نخلي لكم la page، قولوا لي منين تكومونديو بروفيتيو. هاي ليكم، خلي لكم même numéro، ديروا capture d'écran en cas راحت لكم la page وبعد تقولي يا هاجر يا هاجر. هذا راح تحتاجيه سيداتي، القشك الفراش لازم يكون عندك واحد في الدار، ما كاينش كيفاه. شوفوا صحاباتي دركا وقفت روحي بطبيعة الحال، شوية للدار شوية للثياب شوية لرواحكم. البنات تبعوني مليح، شوفوا السيروم هذا كاين في الكبير وكاين في الصغير، مانع نمو الشعر. تنحي ب la cire وتابليكيه، كل ما تنحي ب la cire تابليكيه راح يخفف لكم الشعر خلاص، الشعر راح تشوفيها خفافت، en plus راح يطول باه ينبت. من la marque سيلين بيو، كيما les aisselles، la zone intime، ديروها على رجليكم، اي بلاصة تنحيو منها ب la cire. مانع الشعر راح يوخر وثاني شوفوا تبان بلي حرشه شعبه. وشوفوا لي هذه كيفاه راهي تبري، كي شغل تعطي لكم هذيك الميده. الله، شوفوا انا كي تصب النوت حلالي على خدمة الدار، راني مع الغسيل، غسلت les couvre-lits، غسلت دوك راني غسلت القش. شوفوا راح نبارطاجي معكم gel machine، ما كومش راح تندموا، اكتشاف جديد. شوفوا ماشي اكتشاف جديد، انا نغسل بالروج تاع بروفيت fleur rouge، la fleur rouge هذا هاوليكم، هاي ال bouteille نتاعو، شوفوا قريب يخلص. هذا ريحته تهبل، كي تغسلوا به يخرج لكم القش يهبل، وفيه ريحه تاع les fleurs، القش تاعكم فيها ريحه تاع les fleurs. شوفوا لي ما هو ثقيل ما هو خفيف بزاف هاي. mais اللي نقول لكم ديروا capture، هو يهبل ما خاطر شوفوا la marque بروفيت عندها plusieurs senteurs، mais اللي نقول لكم ديروا capture d'écran عليه وجربوه، ومن بعد جربوهم كامل. انا لازم نكمل نجربهم كامل لانه كنت عجب لي هذا ودوكا عجب لي هذا، لازم نجربهم كامل ما فيهاش. هذا fleur de soleil، ديروا capture d'écran عليه وشفاو من la marque بروفيت، يهز 3 اطرات صدقوني. نتوما تغسلوا هذا. النقاوه، النظافة والريحه الباهيه. ماهوش غير تشمي، شتي كي تلبسي قشك كي تغسليه ماهوش تشمي ريحه غير les fleurs ولا ريحه، لا لا، تشمي ريحه النقاوه مع ريحه باهيه. هذا ديروا لي capture d'écran عليه، واللي تجربوا تجي تقول لي. انا دركا جربت الروج وراني نجرب درك في هذا، او هنايا بديت فيه كيما قلت لكم. شوفوا لي القوام نتاعو، جاي ما هو ثقيل ما هو خفيف، مليح. شوفوا لي جاي ثقيل، شفتوه؟ شوفوا لي جال بزاف بزاف هاي. انا قاعدة نغسل في القش، نغسل في ال machine صغيره. جبت les tabliers نتاعي كامل تاع الكوزينة ننظفهم ثاني. القش قلت لكم راني نغسل ونعاود. اليوم تاع قش يا محاينكم، ومن بعد ندير تسيقه للكوزينه وانا راني هانيه. mais هذا ديروا له capture d'écran، هذا يخلي لكم ريحه باهيه، ينظف لكم. وشتو كي قاعدة نغسل في ال machine صغيره، هي قاعدة تدور والريحه تطلع تهبل تهبل تهبل. هاجر راهي منبهه، تقولوها ولا لا؟ لا.